السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. فاتحة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واجعلهم من اصحاب اليمين، واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، يجري من تحت الانهار في جنات النعيم. اللهم وسع مدخلهم يا ارحم الراحمين، اللهم استجدهم ساعة المدد يا رب العالمين، اللهم تجعلنا الشهداء يا الله، اللهم تجعلنا الشهداء يا الله، اللهم تجعلنا الشهداء يا الله، اللهم زي ما قدموا لهذه البلد ربنا يقدم لهم نور على نور في قبورهم، اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تفتنا بعدهم، تغسلهم بالماء والثلج والبرد شيخ نورين ربنا يكرمه يا الله، الله يجعله في الفردوس الاعلى، وعبد الله كلهم ربنا يكرمون يا رب العالمين، في ضغط ممدود وماء مسكوب وظل ممدود، ربنا اختارهم مع الحبيب المصطفى، ربنا يكرمهم مع النبي، الله يكرمهم مع النبي، الله يكرمهم مع النبي، زي ما اشرفوا الناس بالقران، ربنا يجعل لهم نور. امين. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا ما طلعوا لسه. لا إله إلا الله. لا
بكينا برا هنا. لا اله الا الله.